أجمل مع الله تحلو الحياة، وقلبي لن يتبتل صياما دعاء الصلاة. نصوم نقوم ونحيا مع الله في كل حال، نعمر بالخير الدنيا ونرضي بها الآجال. نصوم نقوم ونحيا. نعم أجمل إذا اتخذنا قرارا يتعلق بليلة عظيمة. ما هي هذه الليلة؟ وما هو القرار الذي نريد أن نتخذه بشأنها؟ حياتي مع الله أجمل، حياتي مع الله، وقلبي لن يتبتل صياما دعاء صلاة. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. ما الذي ميز هذه الليلة أن يكون لها هذا القدر العظيم وهذه المكانة الرفيعة؟ اختيار الله سبحانه وتعالى لها من بين الليالي والأيام، لأن ينزل فيها أعظم كلام الله. القرآن نزل في هذه الليلة المباركة كما أخبر الله سبحانه وتعالى: حميم والكتاب المبين، إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. متى تكون ليلة القدر في رمضان؟ تكون في العشر الأواخر من رمضان، وقد أخفاها الله سبحانه وتعالى من أجل أن يجتهد الناس في ليالي رمضان حتى يدركوا هذه الليلة المباركة، ليلة القدر التي هي خير من 1000 شهر. والنبي صلى الله عليه وسلم كان يجتهد في رمضان ما لا يجتهد في غيره، ويجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره. يعني معناته حتى نعم فعلا ينال هذه الليلة، حتى يدرك هذه الليلة العظيمة، يدركها. نعم عفوا. ليلة القدر. وهذا هو حال سلف هذه الأمة، يبحثون عن هذه الليلة، يفتشون عنها، يقضون 10 أيام في المساجد من أجل أن يدرك الواحد منهم ليلة القدر. الله. طيب شنو الإنسان أو المسلم المطلوب حتى ينال فضل هذه الليلة؟ ماذا يعمل؟ يستشعر حديث النبي صلى الله عليه وسلم، يقول صلى الله عليه وسلم: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. هذا رمضان كامل. ثم بعد ذلك النبي صلى الله عليه وسلم أتى بحديث آخر تخصيص، يعني يستثني ليلة القدر. قال صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. يا سلام. سيدة عائشة رضي الله عنها كانت تسأل النبي صلى الله عليه وسلم: أرأيت إن علمت أي ليلة هي ليلة القدر ماذا أقول فيها؟ إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. يعني سبحان الله شيخ علي، لماذا الله عز وجل ميزها؟ لأنه ينزل فيها في تلك الليلة، الله عز وجل يقدر في تلك الليلة من الأرزاق، من الفرح، من السعادة، من كل شيء من نعيم الدنيا والآخرة. في تلك الليلة تنزل سبحان الله. في تلك الليلة تنزل الملائكة، وينزل أعظم الملائكة من؟ جبريل عليه السلام. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
متى يرتحلون؟ متى يعني تنتهي يعني مهمتهم في تلك الليلة؟ عند الفجر. الله أكبر. فمن أجل ذلك ذاك يوم عظيم يجب علينا أن نسارع فيه بالطاعات وأن نحقق القيام. قال صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. اتخذ قرارا عزيزي المشاهد لكي تنال هذا الفضل العظيم من ليلة القدر، ليلة المكانة العظيمة، بأن تستغل هذه الساعات لتكون حياتك مع الله أجمل. اجعلنا إلهنا ممن قام رمضان إيمانا واحتسابا. اجعلنا إلهنا ممن قام رمضان إيمانا واحتسابا. واجعلنا إلهنا ممن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا رب العالمين. نتوب نذوب اشتياقا إلى الله في كل آن، فلا شيء أحلى مذاقا كدمع يريح الجنان. نتوب نذوب اشتياقا إلى الله في كل آن، فلا شيء أحلى مذاقا كدمع يريح الجنان. حياتي مع الله أجمل، حياتي مع الله، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء صلاة.